السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ قسم السنة الرابعة ابتدائي، حصة اليوم تحضير نص فهم المنطوق نظافة المدرسة. للمقطع الرابع الطبيعة والبيئة. لنبدأ على بركة الله بقراءة النص. نظافة المدرسة. اجتمعت وأصدقائي في ساحة المدرسة وأزعجنا منظرها، فلا تكاد تضع رجلك في مكان إلا ومشيت على قطعة علك أو قشرة فاكهة. فبدأنا نفكر في وضع خطة تشجع زملاءنا على رمي الأوراق وفضلات الطعام في السلال المهملة. فأخذ كل واحد منا يقدم اقتراحاً. سليم: نكتب على اللوحة ارمي النفايات في السلة ونعلقها. سامية: نوزع السلال في كل مكان. جمال: نرسم صوراً مميزة تدعو إلى النظافة. سليم: جيد. ثم نلصقها على السلال وعلى لوحات الجدران، ونشارك بقية التلاميذ في هذه العملية، فنظافة مدرستنا تعنينا جميعاً، ويجب أن نغير كل سلوكاتنا السيئة. بعد أشهر ظهرت نتائج جهودنا، حيث انضم إلينا كثير من زملائنا، وأصبح الجميع حريصين على جعل مدرستنا أجمل. ننتقل إلى جزء الإجابة على الأسئلة. السؤال الأول: ما عدد الشخصيات المتحاورة في النص؟ عدد الشخصيات المتحاورة في النص 3. السؤال الثاني: وما اسم كل واحدة منها؟ اسم الشخصيات هي سليم وسامية وجمال. أين دار هذا الحوار؟ دار هذا الحوار في المدرسة. السؤال الرابع: اختر الجواب الصحيح. المشكلة هي: هناك من يقتلع شجيرات المدرسة، إصابة تلميذ بعد سقوطه في فناء المدرسة، رمي الأوراق والفضلات في كل مكان. المشكلة هنا هي رمي الأوراق والفضلات في كل مكان من المدرسة. السؤال الخامس: فيما فكر الأصدقاء؟ فكر الأصدقاء في وضع خطة تشجع زملائهم على رمي الأوراق وفضلات الطعام في سلال المهملات. السؤال السادس: اذكر ما هي الحلول التي اقترحوها؟ الحلول التي اقترحوها: كتابة عبارة ارمي النفايات في السلة على الألواح وتعليقها، توزيع السلال في كل مكان، رسم صور تدعو إلى النظافة، لصق الصور على السلال، وإشراك بقية التلاميذ في هذه الحملة. أيضاً تغيير سلوكات السيئة. السؤال السابع: أيهما أنجح؟ وما هي الفكرة التي أعجبتك ولماذا؟ أقترح أهم فكرة وهي أنجح هو تغيير السلوكات السيئة، وهي الفكرة التي أعجبتني إلى جانب إشراك بقية التلاميذ. آخر سؤال معنا: هل نفذ الأطفال الخطة التي وضعوها؟ نعم، نفذ التلاميذ الخطة التي وضعوها وصارت مدرستهم جميلة. ننتقل الآن إلى جزء أشاهد وأتحدث. ماذا نشاهد في هذه الصورة؟ نشاهد في هذه الصورة ساحة المدرسة تبدو مليئة بالأوساخ والنفايات المنتشرة هنا وهناك، ورغم ذلك خرج التلاميذ لممارسة الرياضة رغم أن المكان غير صالح للعب، فكان من الأفضل لهم التعاون على تنظيف الفناء ليصبح ملائما لممارسة الرياضة. وإلى هنا نأتي إلى نهاية حصة اليوم. مع السلامة.